اهلا بيكم. النهارده هننضف التلاجة وهنعقمها مع بعض. اول حاجة طبعا هنشيل الفيشة خامة خالص، وبعد كده هجيب خليط من الخل والمية اخففه بمية عشان خاطر اغسل بيه التلاجة، وبرضو هغسل المنظمات بتاعة التلاجة واحطها في جنب كده عبال بقى ما اطلع كل الحاجة من التلاجة. المطبخ رايق والحوض فاضي عشان نقدر نغسل عليه الحاجة بتاعة التلاجة براحتنا. كده لازم طبعا نطلع كل حاجة من التلاجة ونحطها على الرخامة اللي احنا مفضيينها عشان نقدر نفرز من خلالها الحاجات اللي هي اكسباير، صلاحية الانتاج بتاعها خلاص خلص، فلازم طبعا نرميها. وبرضو الاكل اللي احنا مش محتاجينه وخلاص صلاحيته انتهت. الخطوة رقم 4 هنشيل كل المفارش من التلاجة. ستيب رقم 5 هبدأ اغسل المفارش وهوريكم ازاي ان انا هقدر افرخهم وهيخلي شكلها حلو جدا. وهغسل الضلف بتاعة التلاجة، لو هي محتاجة غسيل هغسلها بمية وصابون عادي، لو مش محتاجة هعملها بالمحلول اللي احنا عملناه الخل. هبدأ بقى في الستيب رقم 6. هبدأ هنا اجيب الادوية المحتاجة ان هي تترمي خلاص والصلاحية بتاعتها انتهت واكسباير هرميها. خدوا بالكم ان احنا بنبقى عاملين يعني خزين كبير جدا من الادوية وبتبقى كلها اكسباير، لان احيانا لو هي مفتوحة بتقعد شهر واحد بس، لو ادوية شراب او ادوية كحة او ادوية سخونية او كده. هو مجرد ان انتي خلاص فتحتيها كده خلاص الاكسباير بتاعها شهر واحد بس. وهنا برضو الأدوية اللي هي الحاجات دي خدوا بالكم من الأدوية ليها تاريخ إنتاج، ما تستهتروش في الموضوع ده. وهبدأ كده انظمهم بطريقة تبين الاكسباير بتاعها قد ايه. نبدأ هنا نفرز بقى كل المنتجات اللي في التلاجة، الحاجات اللي هي منتهية الصلاحية او اللي هي خلاص بقى لها يوم واتنين وتلاتة في التلاجة مش هتستخدميها، زي بقايا الطعام اللي انتي طبعا من امبارح، غدا من امبارح وغدا من اول امبارح ملهوش لازمة جدا فهرميه طبعا. والحاجات دي بقى اللي هي في الاكياس هبدأ احطها برضو افرخها في اللي هي علب ايكيا دي اللي هي علب التلاجة، بتبقى حلوة جدا، منها المتوسط ومنها الصغير ومنها الكبير، وبتنفع وبتبقى محكمة الغلق، وفي نفس الوقت بينفع ان هي تدخل الميكرويف وبتدخل غسالة الاطباق او الديش ووشر لو عندك ديش ووشر يعني. وممكن برضو تغسليها بمية سخنة جدا، منها الكبير والصغير، وبيبقى شكلها لطيف جدا في التلاجة. وهنا هبدأ برضو احط الفاكهة بقى اللي عندي في التلاجة برضو في اكياس في علب كده. وهنا برضو حاجات زي ملوخية خضرة برضو حطيتها في علب. الحاجات دي يعني خلاص بدأت تخلص فهحطها في علب صغيرة عشان محطهاش في علب كبيرة تاخد مساحة كده على الفاضي، فهبدأ احطها كده في علب صغيرة تاخد مساحة صغيرة. زي المش ده يعني خلاص اهو مفهوش الا معلقتين 3، هبدأ احطه في علب صغنونة خالص بتاعت ايكيا، بحيث ان انا ممكن احطه في الفطار بالعلبة بتاعته كده، بتبقى شكلها شيك وبتبقى حلوة قوي، فما تاخديش مواعين كتير معاكي يعني، بتبقى حلوة جدا. وشوفوها هبقى احط لكم الفيديو بتاع ايكيا، شوفوه عندي مشترياتي من ايكيا. هشيل كده الليمون البايظ مش هرميه طبعا، لا ده انا هحطه في الخل، بينفع جدا في التنظيفات اللي زي كده، بينفع في الخل. ما ترموش الليمون البايظ وقشر الليمون ما ترموهوش، بينفع جدا، حوشوه حطوه في الخل بينفع جدا. وهحط كده مناديل او ورق على الليمون عشان خاطر يشد الرطوبة، والحاجات اللي ملهاش لازمة دي هرميها في الباسكت. هنا منظم بتاع ايكيا، لا مش بتاع ايكيا، ده بتاع وطنية، بياخد 3 كيلو من الدقيق، حلو جدا وخفيف، وفي نفس الوقت ما بياخدش وقت، ما بياخدش مكان في التلاجة. وكمان غير كده ان خلي بالكم انه ان الدقيق لما بتسيبوه برا التلاجة بيسوس، فبالذات في الصيف يعني، فالافضل ان انتوا تحطوه في التلاجة، فعشان كده بفضيه ولما بحتاج باخد كده، بيبقى في منتهى السهولة معاكي. هنا بدأت بقى ايه اغسل بسكتش برايت، بس مبقاش مليها مية، ببقى عصرها من المية، مجرد ان انا بس كده الحاجات اللي هي محتاجة حك بحكها بس. وبرضو تحت وفي كل حتة كده في التلاجة عملتها. هبدأ بفوطة كده احط عليها خل مع خفيفاه بمية اعقم بيه التلاجة كلها،
بعد طبعا ما غسلتها بكيميائيات يعني زي البريل وكده. هبدأ هنا بقى في المفرش، جبته كده بقى وهبدأ افرغ الوردات دي بحيث ان هي تديني منظر حلو جدا. هتشوفوه كده اخر الفيديو وقولوا لي رأيكم ايه. باتنين متر او بمتر ونص، المتر مثلا ب22 جنيه. منتهى الجمال، بيبقى احسن من المفارش اللي هي الجاهزة اللي بتجيبوها بتاعة التلاجة دي بتبقى امتن واثبت وبتقعد معاكي وقت ومش مكلفة خالص، وبيبقى شكلها لطيف زي ما انتوا شايفين. انا هعملها بالشكل ده، هتدي شكل حلو قوي، هتشوفوه معايا دلوقتي. ومش مكلف يعني، انصحكم ان انتوا تجيبوه من المفارش دي، بتبقى احلى يعني. ممكن تجيبوها من اي حد كده بتاع ادوات منزلية، بيبيعوا المفارش دي وبتبقى حلوة جدا، بتاع الترابيزات يعني. هبدأ بقى بعد ما غسلت الضلف هحطها مكانها بعد ما غسلتها كويس طبعا. وبرضو بمية وبريل، ما بحبش احط الكيماويات كتير او كيميكال كتير في حاجاتي بالذات الشخصية، اللي هي مثلا اللي احنا بناكلها وكده. بحب استخدم اللي هي الحاجات العادية، عشان خاطر برضو الحاجات دي مضرة جدا، وكتر المواد الصناعية دي والكيميائيات والحاجات دي بتبقى مش لطيفة خالص على المدى البعيد. شايفين معايا كده رصتهم. انا بصراحة ما بغسلش الغسالة التنظيف العميق ده غير مثلا مرة في السنة، وبعد كده بقى بالفوطة وعلى المفارش برضو بخل كده ومية، بقوم رايحة غسلاها. وما بتاخدش مني وقت، وبالعكس بقى الضلف من تحت بتبقى يعني نظيفة، ما بتبقاش مش نظيفة، بتبقى نظيفة جدا، ما بتاخدش مني وقت ولا مجهود. حطيت كل حاجة في المنظمات، يعني مثلا اللبن حطيته في منظم، حطيت الجبن في منظم، حطيت مثلا الحاجات اللي انا بستهلكها يوميا في منظم لوحده، بحيث ان انا اطلعها في الفطار. احط بقى الحاجة بتاعة الفطار، وفي نفس الوقت بعد ما اخلص فطار احطها برضو في نفس المنظم. فما اخدش وقت ولا مجهود في التدوير عليها جوه التلاجة. والحاجات اللي مش هستخدمها بحطها كده في ضلفة لوحدها، زي ما انتوا شايفين في الضلفة الصغيرة دي، زي الدقيق والخروب والحاجات دي ما بستخدمهاش كتير. ومثلا الملوخية الخضراء والحاجات دي بحطها في ضلفة لوحدها كده. مثلا المربى حطيتها في الحاجات اللي انا بستهلكها يوميا مع الجبن والعسل وكده في الفطار، فبحطها في منظم لوحدها بس. وده ملوخية خضرا هحطها كده. ده مثلا الحاجات اللي انا بستخدمها يوميا زي المخلل والحاجات دي والمشروم والحاجات دي، بحطها كده مع الحاجات اللي انا بستخدمها يوميا. ودي مثلا منظمات، انا عشان خاطر انا عندي الدرج مش واسع قوي، مش بالعرض، فبحطها كده بالعرض، مش بحطها بالطول. بحط فيها الخيار والخضرة وكده. وهبدأ هنا برضو اشيل كل حاجة وانضفها زي التلاجة بالظبط. هغسلها بمية وبريل برضو. الستيب دي بقى هبدأ احط الحاجة في المنظمات. دي مش كويسة، فهحطها في المنظم بتاع وطنية. دي عندي كده جبن كنت جايالي هدية، هبدأ احطها. جوزي جه حطها لي كده بطريقة ترتيب كده كفت كلها. وبرضو عندي عصير جوافة بتاع الاولاد بقى، برضو هغسله كويس عشان الموضوع بتاع الفيروس ده. وهبدأ برضو احطه في المنظم بحيث ان انتي تشديه تاخدي كل حاجة كده بمنتهى السهولة. برضو طبعا المنظمات هغسلها كويس وهنشفها عشان خاطر ما تبص. برضو كرتونة البيض ما بحطهاش كده في التلاجة، بحطها في السبت، ده بيبقى شكله حلو جدا، وبيبقى في متناول ايدك ان انتي تشديها تطلعي البيض اللي انتي محتاجاه بمنتهى السهولة بدل ما يتكسر منك. هبدأ بقى اعمل باب التلاجة برضو بنفس خطوات التلاجة بالظبط، ببريل وسكتش برايت، بس ما تكونش مبلولة يعني. وابدأ برضو خلوا بالكم ان في حتت كده بتبقى في الباب بتبقى مليانة تراب قوي، ما بنبقاش شايفينها، اللي هي الحتت اللي بتقفل الباب دي. انتوا عارفين اقصد ايه؟ انا مش عارفه اقول ايه، اللي هي الحتت الجلد دي. هبدأ برضو نشفتها كده وغسلتهم كلهم، بس طبعا عشان ما اطولش عليك الفيديو فما وريتكوش انا بغسلها ازاي. وبرضو هبدأ احط كده المفارش دي، فرغتها. هوريكم الطريقة بتاعة التفريغ ازاي. فرغتها وهبدأ الزقها ببلاستر عادي.
وهحط بقى ايه مناديل في الحتة دي عشان مثلا لو حاجة سقطت ولا حاجة. لزقتهم كلهم بالشكل ده، وهحط المناديل زي ما قلتلكوا، وهبدأ بقى ارص الحاجة فيها. دي فحم عشان خاطر بحطها في في الاخر خالص عشان خاطر الريحة بتاعة التلاجة. الخطوة الأخيرة بقى أعمل الفريزر كده، وبرضو هيشيل الحاجات اللي هي خلاص بقالها مدة كده أكتر من 6 شهور. طبعا مش هتستخدميها تاني، يعني أنا مش عشان خاطر أضر عيلتي يعني مش عشان خاطر شوية فلوس هضر عيلتي بشوية أكل ملهوش لازمة. هو اصلا الحاجات دي اهي ملهاش لازمه بقالي فتره جدا في الفريزر وما استخدمتهاش، يبقى خلاص مش هتستخدميها. فخلاص يعني ترميها او تديها لحد محتاجها، بس طبعا لازم تكون يعني الصلاحيه بتاعتها كويسه. هنا اهو هحط الجبن بقى، احطها في علب. برضو بحب ان انا احطها في علب، اللي هي الجبن دي بتبقى جبن ميكس كده، شيدر ورومي وموتزاريلا، عشان بحتاجها جدا في الحاجات اللي زي البيتزا ومكرونه البشاميل. شايفين الاسترتش ده؟ هبدأ بقى احطه كده في التلاجة بحيث ان انا ايه محتاجش ان انا اغسلها تاني. فبحط الاسترتش ده كده في القاع عشان خاطر لو حاجة وقعت ما توسخليش. وشايفين الحاجات دي برضو بحطها كده عشان ما توسخليش التلاجة. هو الاسترتش برضو هحطه كده في الضلفة بتاعة الفريزر بحيث ايه ان هي ما توسخليش الفريزر خالص، عشان انا ما بحبش ان انا احط فيها مفارش في الفريزر. فبحط الاسترتش ده بحيث بعد كده اقوم رايحه ايه شايله الاسترتش ده، فبتبقى تحتها الضلفه نظيفه ومش بتحتاج ان انت تنضفيها تاني او تعقميها، بس هما شويه خل كده، مش بتحتاجي ان انت تشيليها تاني وبتوفر عليكي مجهود. والجبن الموتزاريلا برضو اهي. الجبنه بالمناسبه الجبنه الموتزاريلا دي نوعها حلو جدا جدا، استخدموها، هي من كارفور، حلوه قوي قوي وبتشد وبتمط. دي الزبده برضو هبدا اقطعها كده، بحطها كده مكعبات بحيث ان انا ايه اوفر على نفسي وقت ومجهود في الطبيخ. اخد قطعة بقطعة كده، ما اقعدش اقطعها، وفي نفس الوقت ايه طبعا انتي مش كل شوية هتطلعيها من التلاجة وتقعدي تقطعي منها، فطبعا هتبوظ. فانتي قطعة بقطعة كده بتاخديها، بتبقى مجمدة، بتبقى حلوة جدا. هي جبنة نيوزيلندي بتبقى حلوة جدا، استخدموها حلوة قوي برضو من كارفور، اسمها جبنة نيوزيلندي، زبدة نيوزيلندي. قطعتها كلها الزبدة زي ما انتوا شايفين معايا، وحطيت الحاجة كلها الجبنة الموتزاريلا. ودي فول مدمساه، حطاه برضو في اكياس ايكيا، حلو جدا الاكياس دي بتتقفل وبتبقى حلوة اوي، محكمة الغلق. فبحطها بتبقى حلوة جدا في التخزين. وده ليمون برضو مخزناه، ودي فراولة مخزناها. شايفين معايا الفراولة بشيل منها كل الهوا، بتبقى حلوة جدا. ودي برضو جلاش ورقاق هحطه برضو في الضلفة. وده لحمة مفرومة، دايما بعملها كده واسيبها لو انا محتاجة اعمل اكلة سريعة. هنا اهو برضو كنافة حطها في اكياس ايكيا. انا اللحوم والفراخ والحاجات دي بحطها في الفريزر، في الديب فريزر، ما بحطهاش في الفريزر. وبكده اكون خلصت الاورجانيزيشن بتاع الفريج، او سوري، التنظيم بتاع التلاجة. بصوا حطيت هنا كل حاجة، يعني الفلفل حطيته في علبة، والجزر حطيته في منظم، والطماطم حطيته في منظم. بحب احط عليه قماشة كده، او احب احط عليه مناديل بحيث ان هو يشيل منه الرطوبة ويقعد فترة طويلة معاكي. بتبقى حلوة جدا وجربتها. او مثلا ممكن تحطيه في كيس وتحطي فيه معلقة لو معندكيش المنظمات دي. وطبعا هنا غسلت التلاجة من بره، وبحط فيها برضو الحاجات الحلوة الزغنطوطة دي، بحبها جدا، بتدي شكل للتلاجة. وهنا هو الفريزر بعد ما نضفته. انا طبعا زي ما قلت لكم ما بحبش احط اللحوم فيها وكده، بحطه في الديب فريزر. بحب بس احط الحاجات اللي هي في متناول ايديا. ودي بقى ايه اهي الحاجات بعد ما نظمتها. شايفين الجميلة بجد تفتح النفس. ما تنسوش بقى تعملوا سبسكرايب لو اول مرة تشوفي قناتي، وتفعلي الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وتعملي لايك للقناة بتاعتي او للفيديو ده، عشان انا تعبت فعلا فيه جدا ومحتاجة احس بدعمكم ليا واحس بحبكم ليا. فوروني بقى اللايكات بتاعتكم. يلا مع السلامة، واستنوني في وصفات تانية كتير ان شاء الله.